السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بك. اليوم باش نشوفوا مع بعضنا طريقة جديدة لخياطة غطاء طاولة، ناب شنترو طاولة. آه، المرة السابقة عملنا طريقة وهذه طريقة ثانية، ان شاء الله تشوفوها وتعجبكم، واللي يشوف الفيديو يعمل لايك ويحط لي تعليق ومرحبا بكم. هنا خذيت باش ناخذ القياسات صحيحة، رسمت على الورق القياس اللي حاجتي بيه، عملت 70 سنتيم على 70 سنتيم مربع، وقسيت. طريقة سهلة باش ناخذ قياساتي، معناها تكون صحيحة وأسرع. ناخذ الورق هكا ونحطه فوق القماش، ونركحه بالليبانجل من جهات الكل، من جهات الأربعة، وبعد نوزع على البقية ونقص. هكا نحط الورق على القماش ونركحه بالليبانجل وبعد نقص، نحي الليبانجل والورق نحطه، نستحقه مرة ثانية، ونعمل 1 سنتيم ونحدد، يعني نثني 1 سنتيم ونركحه بالحديدة من الجهات الأربعة، هكا بشوية بشوية وبالحديدة ما يقارب 1 سنتيم، ونمشي مع الحديدة. ومن بعدين نجيب ورق مقوى ونرسم 9 سنتيم على 9 سنتيم ونقص، نتحصل على مربع. ومن بعد نعمله في شكل مثلث على 2. هذا باش نحتاجه نعمل ليانجولي، يعني التراكن متاعين التوفاليا الناب. نعملو هكا، نسكر الطرف القماش نسكرو في شكل مثلث، ونحط الطرف الكاغط هذيك الجهة الطويلة تكون من فوق، من الجهة اللي هي مفتوحة، ونرسم هكا، نعمل بالقلم ونركح بالبانجل ونعدي الماكينة، يعني من 4 جهات نعدي الماكينة. سهلة، تبعوا المراحل الكل بشوي بشوية، ما هيش صعيبة بالكل. أنا نسرع في الفيديو لأنه كي يبدأ فيديو طويل شوية ما يبخلوا، ما يحبوش يتفرجوا فيه. كي يبدأ 10 و11 دقيقة معناها يشوفوه، ولهذا سرعت. أما أنت تنجم تمشي بشوية بشوية وتتحصل، يعني تفهم القاعدة. وهكا من بعد نقصك الطروف الزايدة من ال4 جهات، نقص هكا ونخلي 1 سنتي ونحدد بالحديدة ونفتح الخياطة هذيك باش ما تبقاش كبيرة هكا، ونطرحها بالحديدة من الجهات الأربعة. والطريقة هذه تنجم تعمل بها نعب، تنجم تعمل بها آه يعني طريفات هكا تحطها فوق الكومودينو، برشا يعني برشا حاجات، يعني كالطوفالية أمريكانا اللي تنجم تحطها في الفطور الصباح. وتوا نجيب طرف قماش آخر باش نحطو في الوسط. انت تنجموا تعوضوا مثلا كيف باش تعملوا في فوق الكومودين، وتنجم الطرف هذا تنجموا تعمل دونتيل يعني، والا لون يعني هكا،
يعني كل واحد وذوقه، فهمت. ومن بعد نجيب الطرف القماش اللي خيطته ونقلبه. وانا القماش هذاك الاصفر عملته 1 سنتيم اقل من الطرف الازرق المربعات، باش ندخله في وسطه لازم يكونوا على الاقل 1 سنتيم منا ومني، يعني من جهات الاربع 1 سنتيم اقل. هذا وقت اللي عملته 70 على 70، وبعد كيف قصت لقيت 56 سنتيم من جهات الاربعة. وتوا ندخل طرف القماش ونوزعه بطريقة يعني تكون متساوية من جهات الكل. وركحه بالليبانجل لانه باش نحطه تحت الماكينة يعني يفلت مني من الاحسن نعمل بالليبانجل. ونعدي الماكينة من جهات الكل. نحي الليبانجل الكل. وبعد جبت ناسترو دون يعني نغطي به الخياطة اللي عملناها في الوسط هذيك، لكن مش ظاهرة. أمل الزينة حبيت نعمل الناسترو هذا. نركحه بالليبانجل ونغير الخيط من لوطة نخليه أكحل، ومن فوق نخليه نفس يعني نغير نفس اللون متاع الميرليتو. ضاع عليا بالعربي شنو اسمه، اللي يعرف شنو اسمه شو نقولوله بالعربي يقول لي شنو اسمه. هنا نقولوا ميرليتو ناسترو. ناسترو ونعدي مرتين يعني من فوق ومن اللوطة باش ما يبقاش مهزوز هكا يبدا يتهز لي. نركحها بالكدا ويعطي فورمة سمحة ويبدا مزيان. طريقة سهلة وبسيطة، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. واللي يشوف الفيديو يعمل لايك ويحط لي تعليق. وشكرا. هنا عملت حيدة صغيرة هكا طريقة مبسطة يعني سهلة هكا. الجهة المفتوحة يعني نحط الورق المقوى الطويل من جهة يعني المفتوحة و9 سنتيم تكون هكا في العنقلو. وجبت طريف قماش وحطيته في وسطه. هنا مثلا كي تعملوا حاجة صغيرة نجم تعمل دونتيل، نجم تعمل لون اخر يعني يجي ياسر تحفون. بما انه متوفر عندي القماش هذا عملت هذا انا. ونعدي الماكينة صبا من غير ما نعمل حتى شي اخر. نغير الخيط لانه الاكحل يكون احسن مع البلون مع البلو ماري. الركح ديما بالليبانجل
ونادية ماكينة وإلى اللقاء في فيديو قادم إن شاء الله يعجبكم الفيديو، ونشوفكم مرة ثانية في فكرة جديدة وإلى اللقاء. باي.